صباح امين يا حبيب طلعت. صباح امين الاديب. نعم. ابو احمد الغالي. نعم. تحياتنا له. شنو خلافك وياه؟ ما عندنا خلاف لحد الآن، كل خلاف ما عندنا. ليش مو قبل يقولون اكو كان خلاف على مود ما اعرف شنو؟ لا، ما عندنا خلاف. اول ما جيت للابراج الصور؟ لا. ماكو اي خلاف. اولا صباح امين يعني رجل فاهم اديب. طيب. عرفت، والشعراء المرموقين معروفين. اضافه على ذلك يعني اختارنا الابراج وانت تقرا له. قبل ما كان واحد يقرا له، بس الشيخ هادي مريطي الله يحفظه يقرا له مناسبات. ما عندك خلاف وياه؟ لا، ما عندنا خلاف. كل خلاف ما عندنا. تحياتنا لابو احمد. اي. انت جسدت جسدت قيمة صحبتك، صارت مظلة رايتك، والفداء هنا مصيرك. وقلبك أبد ما تغيره، وانت حبيبت.